شكله هوس الكوريين بالجمال وصل للحيوانات كمان. رواد مواقع التواصل بكوريا الجنوبية معترضين على زواج فو باو أشهر أنثى باندا بكوريا من The Little Prince الباندا الفرنسي، وشايفين إنه فو باو كتير حلوة وبتستاهل واحد أحسن من هيك، قصدي باندا أحسن من هيك. وبيحكوا إنه شكله كأنه 아저씨 يعني ختيار، وكأنه متسول، وزي كأنه بنزوج الأميرة فو باو لرجال كبير. يعني هلأ نداء لجميع ال pandas بالعالم، صار لازم تهتموا بشكلكم شوي.